صباح الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. الحقيقة في الفترة اللي فاتت بيجيلي أسئلة حوالين هل أنا محتاج معادلة علشان أشتغل في كندا ولا لأ؟ هل وظيفتي دي محتاجة معادلة ولا لأ؟ وأسئلة كتير جدا من النوع ده. فأنا النهاردة إن شاء الله هتكلم في النقطة دي، واعذروني إن أنا همشي بخطوات ممكن تبقى بديهية بالنسبة لناس، لكن فعلا هي مش معروفة بالنسبة لناس تانية. فالناس اللي عارفين معلش استحملوني، احنا برضو بنساعد اخواتنا اللي يعني معلوماتهم بسيطة بالنسبة للموضوع ده. الاول، في ناس دايما بتبعت لي تقول لي انا بشتغل في مكتب، انا بشتغل في مش عارف في مصنع. انا محتاج اعرف انت بتشتغل ايه، ايه اسم الوظيفة بالظبط. فانت لو مش عارف اسم الوظيفة ببساطة خش على جوجل، اكتب اسم وظيفتك، مدرس، مصمم جرافيك، زي ما تكون. خلينا مثلا نشوف مصمم جرافيك. بعد ما عرفت اسم الوظيفة، خد الاسم ده كوبي وادخل على الموقع ده هو الموقع الرسمي للحكومة الكندية. والصفحة دي بالذات هي الصفحة الخاصة بالعمل أو الخاصة بالنوك. إيه النوك ده؟ النوك ده هو الرقم الوظيفي للوظائف في كندا. كل وظيفة في كندا ليها رقم بتحدد مستوى الدخل عامل ازاي، مستوى الأجور بتاع المهنة دي، بتحدد المهام الوظيفية، بتحدد هل هي محتاجة معادلة ولا مش محتاجة معادلة، هل في المقاطعة المعينة دي محتاجة شهادات إضافية ولا مش محتاجة. حاجة مهمة جدا جدا. فأنت لما هتدخل هنا وتنزل تحت كده شوية هتلاقي مستطيل جميل قوي. المستطيل ده هو محرك بحث خاص بالوظائف. انت هتروح بكل بساطة عامل كوبي او بيست للوظيفة، اسم الوظيفة بالانجليزي. طيب عملنا جرافيك ديزاينر. ايه اللي هيظهر مجموعة من الوظائف ليها علاقة بالجرافيك، بس هو مش عارف انت وظيفتك مين فيهم. فانا والله لقيت ان رابع وظيفة اللي هي رقمها 5241 دي ليها علاقة شوية باللي انا كتبته او اللي انا عايزه. هدخل على الوظيفة دي، علشان اقرا الكلام ده. انا برضو لو مش عارف اقراه هاخد الكلام ده كوبي بيست على جوجل. عمو جوجل مسهل لنا الدنيا كلها علشان اترجمه وافهم ايه اللي بيحصل. ليه لازم افهم ايه اللي بيحصل في الصفحة دي بالذات؟ لان احيانا بيبقى فيه exclusions زي ما انتم شايفين في الاخر خالص، استثناءات او استبعادات. هنا بيقول مثلا ان والله الناس اللي بيشتغلوا في الجرافيك بس خاصين بالانتيريور ديزاينز او الديكور الداخلي مثلا للمباني، دول ليهم رقم تاني. الناس اللي بيشتغلوا في حاجات خاصة بالاعلانات ليهم رقم تاني. فانت تتأكد ان انت ماشي صح. انا عايزكم برضو تبصوا على جملة مهمة مكتوبة هنا. الجملة دي اللي هي فوق، اللي هي Registered Graphic Designer is recognized by law in Ontario. الجملة دي بيقولك ان والله الناس المرخصين دول معترف بيهم قانونيا من حكومة أونتاريو. فانت الجملة دي ممكن تديلك الانطباع ان مهنة الجرافيك ديزاينر دي مهنة مقننة، مهنة لازم يحصل لها معادلة. طب احنا هنعرف الكلام ده ازاي؟ هاخد الرقم، هطلع تاني فوق للصفحة واخد الرقم 5241، اعمل له كوبي واروح للموقع التاني، موقع خاص بالوظائف برضو في كندا، لكن بيقول لك هل المهنة دي محتاجة معادلة ولا مش محتاجة معادلة. بيقول لك اهو هنا ان 20% من المهن هي مهن نظامية، مهن محتاجة ترخيص او محتاجة معادلة في كندا. فانت عشان تعرف مهنتك محتاجة ولا لأ هتروح برضو نازل تحت وهتلاقي حاجتين برضو جمال، مستطيلين جمال، كل المستطيلات جميلة يعني. فهتروح عامل بيست لرقم النوك بتاعك. ولاحظوا هنا ان انا لما عملت البيست الرقم طلع لي كذا اختيار، لان انا ممكن ابقى جرافيك ديزاينر 2D او 3D او ايه بالظبط. فانت برضو بتختار الحاجات. هنختار 3D. وتاني حاجة هختار اسم المقاطعة، هنختار اونتاريو. لاحظوا ان انا شفت في الموقع الاولاني ان الناس الريجسترد او المرخصين هم معترف بيهم من حكومة اونتاريو. فانا هستفيد ايه من الجملة دي؟ هنشوف دلوقتي. وادور، فهنا بلاقي اسم الوظيفة، بلاقي الرقم بتاع النوك، بلاقي السكيل تايب، وبلاقي السكيل ليفل،
وكمان بلاقي regulation، وهنا ما لقيتش حاجة في regulation. يعني المهنة دي في عموم كندا، مفيش قانون خاص بيها في عموم كندا. تمام، اهو الحتة دي فاضية. فانا برضو علشان اتأكد هدخل على الجرافيك ديزاينر، هدوس على اسم المهنة، وهنا دخلني في صفحة تانية. هدوس تحت في regulations and laws علشان اعرف بالظبط معلومات اكتر. فلقيت الجدول ده فيه كل المقاطعات، وواضح ان المهنة non-regulated اهو. السهم او الصح الاخضر موجود في non-regulated. بس الصح موجود على ايه؟ موجود ان انت ممكن تشتغل من غير شهادة، لكن كمان ممكن تشتغل بشهادة طوعية voluntary. حابب تاخدها خدها، مش حابب تاخدها ما تاخدهاش. طب هيفيدك في ايه؟ هيفيدك ان مرتبك هيزيد، بس مش اكتر. فالجملة اللي احنا شفناها في الموقع الاولاني registered دي معناها انها شهادة معترف بيها من حكومة اونتاريو علشان سالري تاني، علشان دخل تاني، معدل تاني من الاجور. لكن انت ممكن تشتغل من غيرها. حلو الكلام؟ حلو الكلام. تعالوا كده نشوف مهنة تانية. احنا كتبنا في الاول مدرس، طب تعالوا كده نكتب مدرس. مش هعيد الخطوات من الاول، هعتبر ان احنا عارفين يعني رقم النوك. دخلنا ودورنا على مدرس سكندري يعني ثانوي، ولقينا الرقم بتاعه اللي هو 4031، والسكيل تايب 4 والسكيل ليفل A، ومفيش كمان حاجة ليها علاقة بالريجوليشن. طيب ده حاجة غريبة، ازاي المهنة دي مش مقننة مع ان مهنة التدريس المفروض ان هي يعني مقننة؟ هنا الريجوليشن زي ما قلتلكوا مفيش حاجة في عموم كندا. يعني مفيش حاجة من الدولة بتجبر المقاطعات ان هي تخلي الناس اللي بيشتغلوا في التدريس لازم يبقى معاهم معادلة او لازم يبقى معاهم شهادة. دي حاجة راجعة للمقاطعات، حتى لو كل المقاطعات بيعملوها. فعشان نتأكد هندخل برضو على اسم الوظيفة، وندخل على regulations، ونلاقي هنا في الجدول ان هي regulated في كل المقاطعات. فكل المقاطعات هنا بتطلب ترخيص، بتطلب لايسنس، كمان بتخلي الحق الحصري لمزاولة المهنة دي للناس اللي معاهم الترخيص او معاهم اللايسنس. بس دي حاجة خاصة بالمقاطعات، مش خاصة بالدولة. تمام، فانت هتعمل معادلة، بس معادلة في المقاطعة. طب تعالوا كده نشوف مهنة تانية زي الصيدلة هنا هتشوف في regulations yes محتاجة معادلة بفرض القانون. الدولة بتفرض على أي شخص بيشتغل في مهنة الصيدلة أيا كانت المقاطعة اللي بيشتغل فيها إن هو يعمل معادلة. ممكن المقاطعة دي تزود حاجات نقص حاجات، بس لازم يعمل معادلة ولازم يكون معاه ترخيص. طب هل ممكن إن احنا نشتغل من غير معادلة؟ في بعض المهن ممكن ان انت يعني تشتغل في حاجة قريبة من الوظيفة بتاعتك، ما تبقاش محتاج معادلة. فلو شفنا مثلا مهنة المحاسبة، فهنلاقي ان في تخصص معين بيبقى محتاج معادلة مكتوبة اهو جنب الريجوليشنز يس، وفي تخصصات تانية مش لازم يكون عامل معادلة، لكن لازم او ممكن يعني احتمال على حسب، يعني لازم ندخل على المهنة ونشوفها بالخطوات اللي انا قلت لكم عليها. ممكن يكون محتاج ترخيص من المقاطعة او مش محتاج ترخيص. فده اجمالا هو الموضوع بتاع المعادلات. انت بعد ما تشوف الفيديو ده ان شاء الله امشي يعني شوفه تاني، وامشي بالخطوات على حسب المهنة بتاعتك او الوظيفة بتاعتك، وشوف هل هي محتاجة معادلة بفرض القانون على عموم كندا زي الأطباء، زي أطباء الأسنان مثلا، أو هل هي محتاجة ترخيص خاص بالمقاطعة بس، ولو نقلت مقاطعة تانية لازم تغير الترخيص. هل هي مش محتاجة خالص أي شروط، مش محتاجة لا ترخيص ولا معادلة ولا أي حاجة. ده كل الكلام ده هتعرفه لما تمشي بالخطوات دي على حسب مهنتك. شكرا ليكم جدا، شكرا لمتابعتكم وشكرا لدعمكم.
أسيبكم بالخير، ومن هنا للفيديو الجاي دمتم بألف خير وصحة وسعادة. السلام عليكم.